وبعدين في الجو ده يابا كل شويه بحال محدش فاهم له حاجه. على رايك والله يوسف، اول امبارح كان الجو صيف وجميل، هوبا امبارح بقى شتاء. الواحد بقى مش عارف يصيف ولا يشتي، شويه يبقى صيف وحر وشويه يبقى ساقعه وتلج. ده هو الجو بتاع رمضان كده على طول كده كل سنه. بس انت بس تلاقيك ابو يوسف عشان لسه جديد، عندك 40 50 سنه، فتلاقيك مش عارف حاجه لسه. يا نهار ابيض، ده جده بالنسبه له 40 50 سنه لسه ما شافش حاجه، ده خلاص رايح على القبر. الله، فاضل كام يوم على رمضان يا حاج؟ ما قلتليش اسمها، ما قلتليش. نسيبه بقى احنا الكلام المهم ونمسكه في الحاجات التافهه. كل دي شكليات يا حاج، شكليات. اهم حاجه المعنى وصل لك وفهمتني. لا هو وصل فعلا، استنى اوريهولكي. ايه اوريهولكي دي؟ بابا وجده بيدخلوا في حوارات ما بتخلصش. ما تكبروا دماغكم يا جدعان، بلاش التفكير ده. الله، ايه نكبروا دماغنا؟ انت بتحترم نفسك يا يوسف ولا ده انت لسه عيل طلب من امبارح تقول لنا احنا نكبروا دماغنا؟ نكبروا دماغنا ازاي يعني؟ مش فاهم. وايه التفكير ده؟ مش فاهم. نغيره ازاي يعني؟ معلش مش واخد بالي، فهمني معلش. يابا مش قصدي كده يابا، يعني انتوا بتسيبوا في الكلام المهم وبتمسكوا في الحاجات الفاضيه. الله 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 الله، ايه كلام فاضي ده؟ ايه يا حاج انت سمعت ولا ايه يا حاج؟ وانت شفت المشهد ده بقى في انهي فيلم بقى عشان تاخده كوبي بيست على طول كده وتعمله وتقلده كده وتعمل كل الفيلم ده؟ ولا فيلم ولا حاجه يابا، احنا لازم نرتقي بالتفكير بتاعنا. نرتقوا ازاي يعني؟ انت جاي معاك ان احنا ابلكيشن بنترقى وبنتطور؟ ده انت غريب قوي. ده جامعة ان احنا شغالين بالذكاء الاصطناعي. هو ده اللي هيحصل يابا في المستقبل. عامل شبه مارك زكربيرج هو وايلون ماسك، عايزين يعيشونا في الفضاء. ده الانترنت ده لحس لك دماغك. يا خساره، اقول شبابنا بقت في داهيه. نت ايه يا جدو اللي لحس لي دماغي؟ انتوا مش عايشين معانا يا جدعان ولا ايه؟ انتوا ما بتشوفوش كل يوم التطور اللي بيحصل واللي الذكاء الاصطناعي بيعمله؟ انت بتصدق يا حبيبي الكلام ده؟ دول بيضحكوا عليك يا عبيط، بيضحكوا بيقولوا العيال الصغيره. انتوا صعبانين عليا والله، انتوا عايشين في ميه البطيخه. مش قلت لك بيضحكوا عليك؟ وايه بتاع الذكاء الاصطناعي اللي انت بتقول عليه ده؟ انت جاي معاك ان ده كوكب يعني شبه زحل وورانوس وبلطين؟ ليه يا عم ده؟ ولا جاي معاك ان ده في الفضاء ومجرد ضرب التبانه؟ ولا ايه نظامك انت؟ لا ابو يوسف، ده جاي معاك ان ده كوكب الارض المريخ 2023. عبيط. وحد الله كده يوسف واستهدى بالله، ما تخليش شويه كفر شبه دول يضحكوا عليك ويلعبوا بتفكيرك. مش اي حد يقول اي كلمه كده تجري وراه وتصدقه، لازم يبقى عندك عقل كده وتفهم. ايه ادعي له ابو يوسف، ادعي له، ده خلاص فاضل 4 ايام على رمضان ورمضان هيبقى اليوم الخامس. ادعي له ربنا يهديه. لا حول ولا قوه الا بالله، ربنا يهديك يا ابني، ده انت مخك ده خلاص باظ. ده حرام القعده معاكوا والله، انا قايم ماشي. يبقى خلي بالك من الذكاء الاصطناعي عشان ما تكعبلش فيه وانت ماشي. طبعا عليا الولا يوسف ده قوي يا حاج، الانترنت ده لعب له في مخه. بكره ابو يوسف لما يكبر كده هيعقل وهيفهم كل حاجه وهيعرف ان الانترنت ده كله بيضحك عليه. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ مش عارف ده ايه الصوت ده.